يا هلا ومسهلا، شلونكم؟ شنو اخباركم؟ يابا انا ادري فاطمة قيدار شقد غالية عليكم واشهر من نار على علب، بس لهالمستوى لا، صراحة ما كنت ادري هيجي. يعني لو كلمة شكرا تكفيكم، يحتاج لي شي شهرين ثلاثة يوميا اقول شكرا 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 على الدعم، شكرا على الكلام الحلو، شكرا على تليفوني اللي ما سكت، على كمية الاتصالات، على كمية الأشخاص، على كمية الجهات اللي تواصلت وياي. شكرا كادر برنامجي، شكرا عائلتي، شكرا أهلي وناسي. الحمد لله والشكر. شكرا كل شاعر يحب إلقاء فاطمة قيدار، شلون كانت عنده ردة فعل مختلفة. شكرا لكل جمهوري بالتعليقات، شكرا لكل شخص صمم لي. تدرون أكثر من 500 تصميم وصل لي ب tag خلال هذه اليومين. تدرون أن اسمي متصدر.